السلام ومرحبا بكم في قناتي كانفا بالتونسي. برشا ناس يحبوا يصمموا كتاب تلوين، أما يوقفوا عند أول خطوة. منين نبدأ؟ الكتاب هذا صممته من الصفر، من غير خبرة كبيرة ومن غير برامج معقدة، وبأدوات متوفرة لأي واحد. في الفيديو هذا باش نوريك بالضبط كيفاش صممت الكتاب هذا خطوة بخطوة. نمشيو مع بعضنا لتشات جي بي تي ونشوفوا كيفاش عاوني في اختيار الثيم تكون ترند وكتابة البرومبتات متاع الصفحات. الثيم اللي اخترته هو القراءة والهدوء. علاش؟ خاطر النوع هذايا مطلوب برشا في كتب التلوين للكبار، والناس اللي تحب التلوين عادة تحب الهدوء، الكتب وزوايا الراحة. حبيت الكتاب يكون مريح للعين وما فيهش تفاصيل متعبة. أنا ما استعملتش تشات جي بي تي باش يصمم الصور، استعملته باش يفكر معايا. هكا وفرت وقت كبير وما خدمتش بعشوائية، وكل صفحة جات بنفس الروح. بعد ما حضرت الأفكار والبرومتات باستعمال تشات جي بي تي، توا نتعديو للمرحلة التطبيقية. هنا نحتاجوا أداة تحول البرومت هذا لرسومات حقيقية. باش نعمل هذا نستعمل موقع اسمه لوفارت. لوفارت هو موقع يعتمد على الذكاء الاصطناعي. تكتب فيه وصف بسيط وهو يولد لك الصورة في ثواني. بعد ما نسجله في الموقع نختار الإداة. في حالتي استعملت نانو بانانا برو. نلصق البرومبت ونضغط Generate. هكا الفكرة اللي كانت نص تولي صورة نجم نخدمو بها. اللي هنا كنت مركزة برشا عليه الخطوط تكون واضحة، ما يكونش فما تدرج، صفحة واحدة لكل رسم، ويكون نفس الستايل في كل الصفحات. سامحوني كان ما وريتكمش كل ديتيلز خاطر باش يطول عليكم الفيديو، أما كيف ما تشوفوا كل شيء واضح. أستيوس صغيرة: كيف يوفاو الكريدي في موقع لوفارت، تنجموا تستعملوا موقع اسمه تامب ميل، يعطيكم إيميل مؤقت تنجموا تسجلوا بيه. أما لو تكونوا متيسرين مادياً، استثمروا في رواحكم وأعملوا اشتراك مدفوع. وطبعاً ديما لازم نحترموا شروط أي موقع. بعد ما كملنا تصميم الرسومات في لوفارت وخرجناهم بالجودة المطلوبة، توا نتعداو لمرحلة تجميع الكتاب. باش نستعمل كانفا، خاطر سهل ومناسب برشا للمبتدئين. أول خطوة نعملها في كانفا هي إنشاء تصميم جديد بالمقاس الصحيح. نختار A4، يعني 21 على 29.7 سنتيمتر. توا قبل ما نحط أي رسم لازمنا نحدوا الهوامش. الهوامش هي المساحة اللي نخليوها فارغة داخل الصفحة باش الرسم ما يدخلش في التجليد وما يتقصش. بالنسبة للبليد هذا نحتاجوه أكثر في الأغلفة، مش في صفحات التلوين، وهو زيادة صغيرة برا الصفحة تتقص وقت الطباعة. بما أنه الكتاب باللغة العربية، جهة التجليد تكون من اليمين، يعني نخلي فراغ أكبر من الجهة اليمنى. نمشي لتحت على Elements ونختار مستطيل ونحطه في الصفحة. توا نضبط حجم المستطيل من الفوق. العرض نخليه 17 سنتيمتر والطول 26.7 سنتيمتر. علاش هكا؟ خاطرنا خلينا هامش 2.5 سنتيمتر من اليمين للتجليد و1.5 سنتيمتر من بقية الجهات. توا نحرك المستطيل شوية لليسار ونخلي من اليمين 2.5 سنتيمتر ومن الفوق 1.5 سنتيمتر، وكيف ما تشوفوا خليت لونه transparent وباش يكون في شكل إطار تتحط داخله كل الرسومات. لهنا عملت دوبليكي للباج، وباش نبدأ نركح صورة الغلاف. الغلاف عملته ملون بنفس ثيم القراية والهدوء باش يعطي إحساس مريح من أول نظرة. من بعد نجيبوا الرسومات من الجاليري ونحطوهم بالوحدة بالوحدة داخل المستطيل هذا. تنجموا زادة تحطوا كادر سامبل في شكل مستطيل داخل الإطار هذا، وهكا يسهل عليكم وضع الرسومات بشكل احترافي.
لهنا في صفحة الغلاف الخلفي حطيت مقولة تحفيزية زينت بها الفراغ هذايا، وكما تشوفوا بدلت الفونت وعملت لها إفيه باش تظهر فارغة من داخل، ينجم المستخدم يلونها. وبعد ما ركحنا صفحات التلوين نضيف صفحة بسيطة لكن أساسية، وهي صفحة التعليمات. هي أول لقاء بين القارئ والكتاب، تشرح طريقة الاستخدام وتحطه في جو من الهدوء والاسترخاء. صفحة صغيرة لكنها تصنع فرقاً كبيراً في تجربة التلوين. نزيدوها إليمون باش نجملوها ونزيدوها رونق واحترافية، ولهنا ليكم حرية الاختيار، تنجموا تزينوها على ذوقكم المزيان بطبيعة. وإذا وصلتوا معايا للدقيقة هذه نحب نشكركم برشا، وما تنساوش تحطوا جيم وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإذا صعبت عليكم أي حاجة اكتبوا لي في التعليقات وأنا نعاونكم باللي نقدر. الغلاف عملته ملون بنفس ثيم القراءة والهدوء باش يعطي إحساس مريح من أول نظرة. باش نعدل عليه كيف ما تشوفوا ونفسخ الكتيبة هذه بالجوم ماجيك في الباغ اللوطة، وباش نزيدها كادغ دوغي وين باش نكتبوا العنوان متاع الكتاب. وكيف ما تشوفوا حطيت العنوان وباش نبدلوا نوعية الخط اللي نتحصل على الخط المناسب، وزيادة باش نبدلوا اللون متاعه كيما واضح في الفيديو. التصميم هذايا تنجموا تبيعوه كمنتج رقمي أو كمنتج حقيقي مطبوع، وزيادة تنجموا تبيعوه كمهارة على مواقع كيما خمسات وفايفر، وتتسمى مهارة تصميم كتب التلوين سواء للكبار أو الصغار. وهذه مهارة مطلوبة برشا في السوق الرقمي، تنجموا تبدعوا وتتميزوا فيها. نقطة مهمة أخرى نحب نضيفها هي إدراج صفحات بيضاء بين صفحات الرسومات. الغرض منها حماية الرسومات من تسرب الألوان، خاصة مع الأقلام أو الماركر، كما تعطي مساحة إضافية للتجفيف وتخلي تجربة التلوين أهدأ وأنظف. تفصيل بسيط لكنه يرفع من جودة الكتاب بشكل كبير. وهكا نكونوا كملنا التصميم وباش نحملوه بصيغة PDF pour impression. إن شاء الله يكون تفسيري واضح، وكان فما حاجة ما فهمتوهاش اكتبولي في التعليقات وأنا نجاوبكم. نصيحة صغيرة من أختكم، يلزمكم تطبقوا اللي تعلمتوه وما تخافوش من الوقوع في الأخطاء. تصميم الكتب هذه تنجموا تعملوا منه مشروع صغير في دياركم، تنجموا تطوروه وتبدعوا فيه. إن شاء الله نكون فتكم ولو بالقليل. وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. أتوتوت، باي باي.